كل حدا متحصن بالكرسي بهالبلد ما بيتطبق عليه القانون. بدك تدخل سلاح ولا مخدرات؟ واحد مثل الحكم طول ما انه قاعد ورا مكتبه ممنوع حدا يوصل لأي حقيقة. الموضوع كبير كتير يا سيف، بدي نتائج بسرعة. لازم نفكر ونلاقي طريقة نطلع من هي الورطة. بدنا نضربه. تصرف. أحلامك أوامر. كسر عظم من الأحد إلى الخميس 4 بتوقيت السعودية على MBC 1.